السلام عليكم, ان شاء الله تكونو بخير و الامور ماشية. في هاد الفيديو دوك نشوفو كيفاش نحجزو فندق بدون بطاقة فيزا. ندخلو في الموقع هذا اغودا, عندك اغودا و عندك بوكينغ. ندخلو في الاول اغودا, نخيرو مدينة سيول مثلا, و نخيرو اسبوع مثلا من 14 ل21. نخيرو هنا غرفة وحدة و شخص واحد, اوكي, و اذا نتوما شخصين ديرو شخصين. هنا يجونا عدة فنادق. واش ندخلو هنا؟ ندخلو في filtrer. في les filtres واش خيرت؟ خيرت l'annulation gratuite الأولى, réservation, réserver maintenant payer plus tard, يعني تحجز الآن وتخلص من بعد، تخلص لما تصل إلى الموقع. وهنا الثالثة تبقى toujours هي حجز بدون بطاقة. ندخلو في هذا، هنا يعطيك شحال من ال possibilités، يعني شحال من الحجز. عندك هذا الحجز الأول، الحجز الثاني، نتوما تخيروا هادو. Réservation sans carte bancaire, réserver maintenant. خلاص، هيا دي تجيكم هنا أسبوع، تجيكم 738 دولار. صاي خلاص. Merci de votre réservation. C'est bon. أنا عندي réservation. كي ندخل هنا mes réservations, les hôtels، شوفوا بلي عندي هادي من 14 مارس حتى 21 مارس. نشوفوا دروك مع ال site بوكينغ. ها هذا، ندخلو site بوكينغ، نفس الشيء، نختارو المدينة سيول، نختارو اسبوع من 19 ل26، نختارو شخص واحد ونعملو البحث. خرجوا لنا هنا les hôtels. واش نعملو؟ نعملو نمشي le tri، نعملو le filtre، filtrer، ونختارو هنا هادي اهم شيء، réservation sans carte de crédit، يعني حجز بدون بطاقة فيزا كارد ولا ماستر كارد. هنا نديرو l'annulation gratuite، يعني تلغي الحجز بالمجان، وهنا بدون دفع مسبق. خلاص، هنا تكتب لنا بلي كاين 10، عطاتنا 10 تاع ال hostel، اوتيل ولا هما هادو. عندك هذا، عندك هذا، عندك هذا، عندك هذا. في المثيل حنا نخيرو، في المثيل نخيرو نشوفو واحد تكون عنده la note مليحة. هذا 3.3، اوتيل كيما هذا كاع ما تمشولوش. 5، 6، 10، ما شاء الله، هذا 10، 6. حنا نشوفو في المثيل في هذا، ندخلو هنا. Alors, هنا ما كانش petit déjeuner, payer aucun préparation gratuite. خلاص، هنا نديرو réserver. Étape suivante. ندخلو هنا في réservation et voyage. هاي دي la réservation تاعنا، c'est bon. ان شاء الله تكونوا استفدتوا في الفيديو، يعني طريقة سهلة باش تعملوا الحجز بدون بطاقة فيزا، ونطلب لكم التوفيق وربي يسهلكم في الأمور وربي يفتح لكم أبواب الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.